طيب أبي أبناء الشهيد سعيد سعد سعيد الرشيدي، أبي فهد وعمشة وفهاد سعيد سعد سعيد الرشيدي، فهد وعمشة وفهد. يلا حبايبي هذا هم الثلاثة. الثلاثة خل اشوفون قبل. شو اسمك انت؟ انت فهد وانت؟ عمشة وانت؟ وهذولاك شو اسمهم؟ اخوان انتم كلكم؟ يلا احنا نعطي الثلاثة هذول، اخوان نعطي الثلاثة. يلا الثلاثة هذول اعطيهم يلعبون فيه كلهم مع بعض. مني يا حبيبي، مني شاطر. يلا عيني. لا معاهم اخوان بس اعطي الثلاثة. يلا يلا عيني، يلا اخذهم عشان تلعبون مع اخوانك مع سوا. يلا حبيبي، طيب يلا. فهد سعيد هذا اي وين؟ اي ما يخالف. يلا.